بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.
قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله.